عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. كنرحب بكم دائما في القناة ديالنا، وكنتمنوا لكم إن شاء الله تستافدوا من هذا الفيديو اللي غادي نعطيكم إن شاء الله، خاصة بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش يصوبوا البسكوي ديال لي طارت باش يصوبوا لي طارت ديالهم باش ينجح معهم. غادي ينتبهوا معايا لهذا الفيديو ان شاء الله، وغادي يحصلوا على نتائج مهمين ان شاء الله. قبل ذلك غادي نطلب منكم باش ديروا لايك للقناه ديالنا وتابوناو في القناه ديالنا وتوركوا على الجرس باش دائما ملي كنصوبوا شي فيديو جديد وكنلوحوه كيوصلكم تنبيه بلي كاين فيديو جديد في القناه ديال الشفاف شكري ابراهيم اللي هي قناتكم بطبيعه الحال. كنرحبوا بكم دائما ومرحبا بالجميع. مرحبا. المقادير ديالنا هي كالتالي ان شاء الله: 10 البيضات. وكنوصيكم دائما انتبهوا للكلام ديالي ان البيض خصو يكون سخون. ملي كيكون البيض سخون كنحصلوا على نتائج جيدين. ملي كيكون البيض بارد راه ما كيطلعش لينا البسكويت ديالنا كما خصو يطلع. دائما خليو البيض ديالكم قبل ما تصوبوا واحد ساعتين ولا 3 سوايع في درجات حراره الغرفه، يعني الكوزينه ديالكم، باش يسخن وتخدموا به غادي تحصلوا على نتائج جيدين. غادي خصنا واحد 250 غرام ديال الدقيق الممتاز ديال الحلويات، وهما بالنسبه للكاس ديال العنبه غادي يكونوا 2 كيسان ونصف ديال العنبه، واحد الباكيه ديال الخميره ديال 7 غرام، الخميره الكيماويه بطبيعه الحال اللي كنستعملوا في الحلويات. غادي خصنا السنيده، والسنيده الرقيقه من الاحسن، يعني السكر الرقيق اللي هو على شكل حبيبات. غادي خصنا واحد 170 غرام ديال السكر او ما يعادل واحد كأس ديال العنبه ديال السكر. خصنا واحد 40 غرام ديال بودر كاكاو، اي ما يعادل 40 غرام ديال بودر كاكاو. 2 معالق ديال بودر كاكاو، المقابل ديالهم هو 40 غرام ديال بودر كاكاو، والماركه الممتازه اذا امكن. هنا غادي خصنا واحد معلقه ديال الفاني عامره مزيان، يعني الصغيره تكون عامره، اي ما يعادل 15 غرام ديال الفاني الممتاز ان شاء الله. هنا غادي خصني واحد المعلقه صغيره ديال الزيت باش يجي الكيك ديالنا او البسكوي ديالنا رطب ان شاء الله. هذا هو الدور ديال هاد شويه ديال الزيت، ما كنكثروش الزيت لان بطبيعه الحال الا درنا واحد المقياس كثر ديال الزيت غادي يطيح لينا البسكوي ديالنا، ماشي غادي يطلع. دائما المول ديالنا كندهنوه بالزبده من الجناب وكنديروا واحد البابي من التحت من الاحسن الا بغينا نضمنوا السلامه ديال الكيكه ديالنا تجي زوينه. ما بغيناش يعني ندهنوا بالزبده، وان شاء الله غادي تحيد، ان شاء الله غادي تحيد لينا الكايط ديالنا. وهنا كننبه ان المول ديالنا فيه 26 سنتيمتر وفيه 6 سنتيمتر في العرض ديالو. غادي ناخذوا لا فارين ديالنا، الفورس ديالنا، وغادي ناخذوا البودر كاكاو، وغادي ناخذوا يعني كاع الكميه اللي عندي ديال البودر كاكاو. غادي ناخذوا الفاني حتى هو، غادي نغربلوهم، نغربلوهم مزيان. الخميره غادي نخلطوا هاد المقادير كاملين، خصهم يتخلطوا مزيان. لان الا جاو مخلطين يعني كيجي البسكوي ديالنا في لون واحد، ما كيجيش فيه يعني ما كيجيش ملون، كيجي لون واحد يعني ديال الشوكولا، بسكوي ديال الشوكولا. من الاحسن نخلطوه بهذه الطريقه. لا غادي ناخذوا البيض ديالنا، ها هو 10 البيضات، غادي نضيفوا عليهم السنيده، وغادي نشوفوا غادي نطربوا هذا البيض حتى يتبلونشا، حتى يرجع اللون ديالو قريبه الى البياض ان شاء الله. وخصو يتضاعف الفوليوم ديالو 2 المرات حتى 3 المرات الا بغينا نحصلوا على نتائج جيدين ان شاء الله. بعد ما طلعنا البيض ديالنا حتى لهاد المرحله غادي نضيفوا الزيت، ها هي ملعقه صغيره ديال الزيت، وغادي نضيف واحد 2 معالق كبار ديال الماء سخون. الماء سخون يعني سخون باش نحصل على واحد الجينواز هائل ان شاء الله.
كنضيفوا الفرص ديالنا شويه بشويه، وكنخلطوا دائما، كنخلطوا بحال هكا غير بشويه، وما نخلطوش بقوه باش ما نلوحوش البسكوي ديالنا. هانتوما هكا ونضيفوا فرص. باش نحصلوا على ان البسكوي ديالنا كله خصو يتخلط مزيان بهذه الطريقه، وما يبقاش لينا الفرص لاصق لتحت ديال البسينه باش ما يخرجوش لينا الحبوب في البسكوي ديالنا، ما يجيناش البسكوي ديالنا محبب. هانتوما هكا ديالنا كنخويو البسكوي ديالنا بحال هكا وكنردوا البال البسينه بقى بحال الا بقى شي بلاصه فيها شويه د الفرص بحال هكا، نقدروا نديروا ليه غير هكا. هانتوما ونخويو ونكرطوا البسينه ديالنا كلشي داكشي اللي فيها، ونديوه للبوطاغاز ديالنا، يعني الفران ديالنا ان شاء الله اللي في درجه الحراره غادي نديرو تقريبا 175 درجه فاش غادي نطيبوا هذا البسكوي ديالنا. ها هو في الفران كنديروا 175 درجه، وكنطفيو الفرفره باش يطلع البسكوي ديالنا ويجي طايب مزيان ان شاء الله. غادي ياخذ واحد الوقت ديال 20 حتى 25 دقيقه على حسب الكثره ديال البسكوي. الا كان قليل غادي ياخذ لينا غير واحد 10 دقائق 15 دقيقه. هنا غادي ياخذ ليا هاد لاصوم ديال البيض غادي ياخذ ليا واحد 20 دقيقه حتى 25. البسكوي ديالنا باش نتاكدوا انه مزيان دائما كنديروا موس، كنخرجوه ملي ما كيكونش الموس ديالنا فيه الاثار ديال البسكوي راه طايب مزيان. هانتوما كيجي البسكوي ديالنا هشيش ورائع في يدينا. مرحبا، هذه هي النتيجه ديالنا ان شاء الله ديال البسكوي. نتمنى انكم ان شاء الله تجربوه بهذه الطريقه، قد يعجبكم، لان اول ما قبل بشيء دائما خصكم تعرفوا ان بسكوي البيض ماشي بحال بسكوي الشوكولا. بسكوي الشوكولا خصنا نخدموه مزيان باش يخرج لنا مزيان ان شاء الله اكثر من الابيض. الابيض كتكون الدعوه سهله، يعني ما كاينش الكاكاو اللي كيطيح البسكوي. البودر كاكاو راه كيكون مساعد باش ما يجيش البسكوي ديالنا طالع بزاف. نتمنى منكم ان شاء الله تجربوه ومرحبا بكم، ونتمنى لكم دائما تشجعونا وتشجعوا القناه ديالنا. دائما ما تنساوش اللايك، وما تنساوش تسجلوا في القناه او تابوناو في القناه وضغطوا على الجرس باش دائما ان شاء الله وقت ما طرح شي فيديو جديد يوصلكم. والسلام عليكم ورحمه الله.